النهارده هكلمك عن اكتر الاسباب اللي تؤدي لتاخر نمو طفلك، وايه الاكلات اللي ممكن تزود وزنه بطريقه صحيه. لو اول مره تشوفيني، انا دكتوره مروه البرلوسي، اخصائيه طب الاطفال وحديث الولاده. اعملي فولو او سبسكرايب عشان يوصلك كل حاجه عن نمو طفلك وتغذيته السليمه. ازاي بنعرف ان الطفل متاخر في النمو او وزنه اقل من الطبيعي؟ الطبيب بتاع الاطفال بيحطه على منحنى النمو المناسب لسنه. بنلاقيه اقل من منحنى النمو، اقل من الرينج الطبيعي اللي المفروض كل الاطفال في سنه يكونوا فيه. من اشهر الاسباب للاطفال اللي اقل من 6 شهور حاجات خاصه بالرضاعه. اول حاجه، يا اما لبن الام قليل، يا اما هي بترضعه في المرحله الاولى من الرضاعه اللي هي بتكون ميه، وما بتستناش للمرحله الاخيره اللي هي بتبقى عباره عن دهون، والمرحله المهمه اللي فيها الدهون اللي بتزود الوزن بتنقله قبل ما يكون استفاد منها. تاني حاجة، الطفل نفسه عنده مشكلة في الفك أو عنده مشكلة صحية ما بيعرفش يرضع. تالت حاجة، يا إما الطفل بياخد لبن صناعي، الأم بتخفف الفورميلا بتاعته، بتخفف اللبن، فالطفل ما بيستفادش من العناصر الغذائية الموجودة في اللبن، فبالتالي وزنه بيقل. تاني حاجة، مشاكل خاصة بالجهاز الهضمي، يا إما عنده إمساك، عنده حساسية من أكلات معينة، عنده إسهال، أو الطفل عنده مشكلة صحية مرضية مخلياه ما بيستفدش من الأكل اللي بياخده. تالت حاجة، العدوى، عنده مشكلة في الأذن، عنده مشكلة في التنفس، عنده مشكلة في المعدة. الحاجات دي كلها بتخلي الطفل يسيب الرضاعة أو يسيب الأكل عموما، فتلاقي وزنه أقل من نفس سن الأطفال اللي في نفس سنه. اضطرابات الأيضية أو الميتابوليزم، عنده مشكلة وراثية أو عنده مشكلة صحية بتخليه دايما وزنه قليل، بتأثر على امتصاص الغذاء في الجسم عنده. الأطفال المبتسرين قبل 37 أسبوع، احنا ما بنحطهمش على نفس منحنى النمو بتاع الأطفال المولودين في وقتهم الطبيعي، لأن هم ما بيزيدوش بنفس طريقة الأطفال في اللي هم أقرنائهم في الوقت الطبيعي. فبالتالي ما ينفعش نقارن طفل حديث ولادة مولود في وقته الطبيعي بطفل مبتسر مولود قبل ميعاده. ده بيبقى لهم طريقة خاصة في حساب وزنهم، وبيبقوا مختلفين عن الطبيعي. في حالات مرضية بتأثر على امتصاص الغذاء في الجسم زي السيلياك ديزيز أو السيستيك فايبروزس. هي حاجات الطفل بيصاب بيها بتؤثر على امتصاص الغذاء، فدكتور الأطفال هو اللي بيحدد إذا كان عنده الأمراض دي ولا لأ، وبعض المتلازمات اللي بتأثر على امتصاص الغذاء في الجسم. طب إيه أهم 3 حاجات قبل ما نقدم الأكل للطفل فوق ال6 شهور؟ أول حاجة إن إحنا نديه على كميات قليلة ومتنوعة، بحيث الطفل ما يتضايقش أو ما يحسش بالملل. يا جماعة، إحنا مش بندي أكل عيانين، إحنا بنأكلهم الأكل الطبيعي بتاعنا، ومش بنقدم مثلا حاجة قبل حاجة. خلاص الكلام ده كان قديم. إحنا بنقدم كل حاجة للطفل ما عدا الحاجات اللي ممكن يتحسس منها الطفل، بنقدمها لوحدها، وبنشوف الطفل هل هو هيتحسس منها ولا لأ إذا ظهرت عليه علامات الحساسية. طيب ايه امثله للاكلات؟ ممكن نديله شوفان مع لبن اللي هو الصناعي لو هو بياخد لبن الصناعي، وممكن نحليه بمثلا تمر مهروس كويس جدا. ممكن نديله امثله ايه تاني؟ دجاج مع خضروات مهروسه، دجاج معمول عادي خالص بطريقه البيت، او لحمه مفرومه مثلا ومحطوطه مع رز او عيش بني. انا افضل نستخدم الحبوب الكامله دايما عشان الطفل يستفاد منها. او ممكن ندي زبادي كامل الدسم، احنا مستخدمش اي حاجه قليله الدسم مع الاطفال. كامل الدسم مع فواكه مهروسه زي الموز مثلا، او تفاح متشال القشره بتاعته مهروس كويس، او مسلوق او مهروس، او جزر ومسلوق ومهروس. احنا بنحلي الاكل قبل السنة بالفواكه المهروسة كويس جدا. او على حسب انتي بتقدمي الفينجر فود بعد كده، اللي هو الاكل اللي على هيئة صوابع، بس تخلي بالك كويس جدا عشان الاختناق. انما بعد السنة ينفع نحلي بالعسل. انا ما بحبش السكر نهائي مع الاطفال لانه بيعمل مشاكل كبيرة جدا، فبلاش سكر. ما تنسيش تدي الطفل دهون صحية زي زيت الزيتون أو زيت جوز الهند أو الزبدة الطبيعية، أو حتى الأفوكادو مثلا فيه دهون صحية كويسة جدا، أو الأسماك اللي فيها دهون صحية زي السلمون. دي كلها حاجات بتدي الطفل دهون صحية مفيدة جدا للمخ والأوميجا 3. ممكن تقدمي جبنة عادي، بس ما تكونش ولا جبنة مثلثات ولا جبنة كوبايات، تكون جبنة طبيعية 100%، دي أنا أفضلها. وممكن نقدم معاها قطع من الفواكه عادي جدا، ممكن تفاح او كمثرى، او حتى انا بخاف من البرتقال يا جماعه علشان هو الطفل ممكن يشرق فيه، فممكن نشيل القشره بتاعته وناكله القلب بتاعه. بعد السنه الموضوع سهل جدا.
خلاص احنا هنحط في الاكل، نحليه بالعسل. احنا هياكل كل حاجه احنا بناكل منها، بس لازم تكون وجبه متوازنه متكونه من 4 حاجات اساسيه، اللي هي الكربوهيدرات، الدهون الصحيه، البروتين مهم. ممكن ندي اي نوع من البروتين، اسماك، بيض، فراخ، لحوم، كل الانواع نديها للطفل بكميه متوازنه وسهله للطفل بحيث ان هو يقدر ياكلها. قبل السنة كنا بنقول ان احنا ممكن نديها له على يعني نهرسها، او لحمة مفرومة، او سمك مهروس. السمك على فكرة يا جماعة ينفع نقدمه من اول الشهر السادس، بس في انواع معينة اللي هي زي القشريات دي احنا بنخاف منها عشان الحساسية. ممكن نختبر الطفل الاول ونديها على الشهر التاسع او بعد السنة، مش مشكلة. المية بنديها مع الطفل بداية من الشهر السادس، ما بنديهاش قبل كده، او بداية مع دخول الاكل عموما يعني. الطفل الصغير اللي لسه مولود بيشرب المية بتاعته من الحليب بتاع الأم، فما تقلقيش. أو حتى الفورميلا بتبقى معمولة بطريقة إن هي 70% منها مية، فما تقلقيش إن الطفل يبقى عطشان. لما ندخل الأكل قدمي المية عادي. الأعشاب برضو بنستنى للشهر الرابع، منقدمهاش قبل كده، حتى للمغص، حتى لأي حاجة، لأن الطفل أنا هقولك بعد كده في فيديو بطنه قليل صغير جدا. لو انت اديتيله الكميه بتاع بطنه اعشاب، ليه هيكبر؟ ازاي هياخد فوائد الغذاء منين لما هو هيشرب اعشاب؟ طب ايه الاكلات اللي بتزود وزن طفلك بشكل طبيعي وبشكل صحي؟ اول حاجه، لو الطفل اقل من 6 شهور وبيرضع طبيعي، نكمل الرضاعة الطبيعية لحد ما يبدأ ياكل بعد ال6 شهور، او بعد ما تظهر عليه علامات ان هو مستعد للاكل، ودي هنشرحها في فيديو تاني. الرضاعة الطبيعية تكون مظبوطة، يرضع لحد ما يخلص خالص كل ناحية من الثدي، لأن هو لازم يستفاد بالمرحلة الأخيرة اللي هي مكونة من الدهون الغذائية اللازمة لنموه. تاني حاجة، لو هو بياخد الفورميلا أو اللبن الصناعي ما يتخففش، ممنوع يتخفف. بعد ال6 شهور بنبدأ نديله الأكلات اللي بتزود وزنه بطريقة صحية، زي حسب الهرم الغذائي. أول حاجة الكربوهيدرات لازم تبقى حبوب كاملة زي الرز البني مثلا، أو الشوفان ممكن نحطه مع لبن الصناعي. قبل السنة ما تحطوش مع لبن بقري، بعد السنة ممكن نحطه مع اللبن البقري. ونعمل عليه فواكه، أو مثلا نحط معاه تمر مهروس. ممكن نستخدم الزبادي ونحط عليه معلقة زبدة مكسرات. الفول السوداني ممكن نقدمه من 6 شهور عادي، بس احنا لازم نخلي بالنا من الحاجات اللي هي ليها أولوية عالية ان هي تسبب حساسية للطفل، زي البيض مثلا والمكسرات. احنا بنبدأ نديها بكمية قليلة الأول، ونشوف الطفل هيحصل له تحسس منها ولا لا. واحنا هنقول في فيديو تاني علامات تحسس الطفل من الغذاء. البيض ممكن نقدمه مهروس بزبدة، الزبدة حاجة صحية للطفل، او ممكن نقدمه في الكيك، بس انا لا انصح تماما بتقديمه مع السكر. فممكن نحلي الكيك ده بتمر مهروس يدي سكر للكيك. اومليت قطع صغيرة. طب انا هعرف يا دكتورة ازاي ان طفلي بعد ما احنا عملنا كل ده خلاص بقى كويس وصحته افضل ووزنه بيزيد؟ هنتابعه زي ما احنا قلنا في الاول على منحنى النمو، هنلاقيه ماشي بيعلى عن الوزن اللي كان فيه قبل كده، حتى لو احنا اقل من الطبيعي بشوية بس بيزيد. لو عجبك الفيديو اعملي فولو او سبسكرايب عشان يوصلك كل جديد عن طفل.